مهندس اليوم بس خلاص اليوم ما في على طول مسج كاب خلاص كاب خلاص بس اليوم خلاص كل شيء رمل دپان او بلاک او مړه بس ار شيء تحت شین نفرات زیادہ لازم وقت تابان بس اليوم بس خلاص پکا اراده اليوم انا شغل كل نفر انا كلام كل نفر جي بس اليوم هذا مجياسة بس كله خلاص لازم بس ما في زعلان زيادة ما في مسج او اول خو ما في معلوم ايش هذا شغل النفرات اول معلوم هذا شغل ما في معلوم انت روح ابا جاها شغل انسى روح وجاها شغل انسى لازم سيدا شغل انسى ايش هذا بس اليوم ان شاء الله اليوم كل نفرات انا كلام شيء مهندس زعلان او اليوم خلاص